هسه حاليا ننتظرهم يطلعون. هذا الباص مالتهم busy busy كلش busy، طبعا ماكو مكان، بس والله فنوره مدريدي full كتل وحاره نار، وهذا الباص حرقنا، يذب البوخه كلها علينا. طبعا صار لنا تقريبا ساعة هنا واقفين ننتظرهم. Let's go! هاي التشكيلة، تشكيلة مال ريال اليوم. غارسيا هذا شاب. That's striker. اي striker، I don't know. هلو، شلون الشعور؟ احنا وين؟ Oh my God, this is so مدريد مدريد مدريد، هلا مدريد. والله العظيم احلى شعور، رهيب رهيب رهيب. قد ما اقدر اوصف. هسه نص الملعب فارغ. شعور رهيب. مدريد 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 مدريد. 8 7 6 5 3 2 1 go! لا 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 لا. Yes! He's not coming, ماكو، he's out. مبابي اجى هنا بامريكا اكل ماكدونالدز سمم وراح للمستشفى. No, Mbappe hesitated for lunch and so disappointed. ايه. يلا يلا يلا. How is that a red? It is a red guy. It's the last player. بيناتنا الريال عنده طرد دقيقة 8 واللعب زبل. ورا الطرد يمكن bye bye. اللعب زبل. يمكن bye bye. شو تقول؟ المحدث لعب زبل. متحدث باسم ريال مدريد شوفه. هذا ال referee ابن ما يعرف. طبعا اللعبة الأولى تعادل كانت، يعني هاي اللعبة إذا نخسر بيها نطلع. سلم لي. هاي الدقيقة 10 11، طبعا شنو التليفون حينفجر. درجة الحرارة 90. يعني هاي اللعبة إذا ما لعبوا عدل لازم هاي إذا يعني طرد لازم فوق قوتهم، لو يطلعون من البطولة. هاي جول. هاي شنو؟ هاي شلون اللعبة؟ هاي صدقة؟ لك عبالك الزوراء مو ريال. هاي جول، هاي جول، هاي جول. باع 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 يا حبيبي. يا حبيبي التركي التركي baby. اوف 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 اوف. خلاص الشوط الاول. And the score at halftime is Real Madrid 2, CF Pachuca 0. طبعا خلاص الشوط الاول. الحر full يعني اني قاعد بالشمس وتعبت، تخيل ذول اللي دا يلعبون شلون دا يلعبون، ما اعرف يعني نار كلش حارة يعني مستحيل. باع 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 السعر، باع باع السعر، باع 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 لك هذا لوكا لوكا لوكا. رجع له رجع له، خلينا نستمتع خلينا نستمتع. حلو ما يخالف ما يخالف. فيني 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 فيني. اوف لك والله خسر خسر لك خسر. الله هذا لوكا لوكا، شوف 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 الساحر، شوف لكن ما صلق لهالرجل. شوف شوف فيني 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 كونا كونا كونا. لوكا لوكا لوكا. طبعا اللعبة كانت كلش حلوة، خلصت 3-1 للريال. شفنا اللواعب، اهم شيء مودريتش شفته قبل ما يعتزل يعني يطلع من الريال، واللعبة كلش كلش حلوة صراحة. طبعا هسه فرغ الملعب، خلصت تقريبا صار نص ساعة خلصان اللعبة، بس الاجواء رهيبة كلش حلوة. المشكلة حارة كلش بحيث متنا ما اعرف شلون يلعبون اللواعب، يعني احنا متنا حر، درجه الحرارة 90. صراحة ال experience هي هنا تختلف، يعني من تشوف اللواعيب دا يلعبون يعني قبالك كلش حلوة. رهيبة، الحر كارثي بس كلش ونسنا. هاي ال downtown كلش ما بيها. طبعا صوت رايح من البارحة، اللعبة كلها صياح وهاي، فصوت رايح، بس صراحة تستاهل اللعبة، يعني صدق تونسنا بيها. طبعا انا حاليا قعدت الصبح كل نايم، لانه الغرفة مالتنا على ال downtown، الغرفة مالتنا بال downtown actually هاي غرفتنا، هذا ال downtown، غرفتنا هناك لي فوق. ايه صوت هواية بيها. هسه تقولوا ليش قاعد من الصبح؟ ليش قاعد من الصبح؟ لأن اكو سيارة من الصبح تدق والله العظيم من الصبح، ولحد هسه ما وقفت. لحد هسه يعني صار تقريبا ساعتين انا قاعد ما وقفت، واحنا اصلا بنص ال downtown والشباك مالتنا ما ينسد، فاصوات كلها يعني كلش عالية من الصبح، من اليوم اصلا اثنين والكل طالع للشغل، فكلش busy ال downtown. هاي هنا اكو كنيسة شلون حلوة كلش مرتبين صراحة. طبعا ال city بصورة عامة usually تكون فارغه، يعني ما بيها شيء. يعني هاي ال busy والهوسه كلها مال البارحة كلها على مود اللعبه، بس بالايام العادية يعني كل شيء ماكو بيها. انا قلت شوي اطلع افتر، شوف شكو ماكو، كل شيء ماكو. اي هسه نرجع لموضوعنا. كل شيء ما بيها هاي الولايه. لا يعني صراحة احنا ما شفنا بس downtown، والبارحه جينا يعني كم ساعة قضينا، واكثرية احنا جينا على مود اللعبة. يعني صراحة ما راح نجي اعتقد نزورها في اليوم اول واخر مره، بس بسيطة جدا. طبعا اعتقد هسه فتحوا اول customer لهم اني. لا لا والله اكو ناس جوا. والله كلش مرتبين فيك. اوه انا خرابيط، بس الخرابيط حلوة صراحة. شوفوا شو اخذنا، vanilla latte، كرواسون مع القلب. Oh, I almost stole your table then. Yeah, I know. There was a soccer game yesterday. Yeah, how did it go? Who won that? Was it Pachuca or was it Madrid. Yeah, was it Real Madrid? Yeah. Oh, okay. Yeah. Madrid won 3-1. Yeah, they're the best team, right? Yeah. طبعا هاي السفرة كانت كلش سريعة ادري. يعني جينا تقريبا يومين بس هنا، بس احنا جينا على مود اللعبة بس صراحة. يعني المنطقة ما بيها شيء مثل ما قلت. ان شاء الله عجبكم الفيديو، ولا هو يعني فيديو بسيط، وان شاء الله نلتقيكم بفيديوهات اكثر واكثر بالمستقبل. يا ان شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسون تسوون like و subscribe، وان شاء الله نلتقيكم بالفيديو الجاي.